مشان الأوراق. دبارة عندي. قوم شوف لك شي شنطة، قوم. اطلعي، كأنه فيك تطلعي. نعم، في مرة عزبتني قدك. اخس شبك، شوفي مضروبة. شو مضروبة؟ مزورة يعني. مشينا هلا ضب. مشينا. يلا. ليكو هي باص اللاجئين. معناتها حتزلنا 4 مقاعد خال. ماشي يلا. يلا. طول بالك عمو، طول بالك يا خال. الله يرحمه. أنا أحسن يا خال، ما أحسن ما أبكي. أنا بصدق إنه أبو عامر مات. يا ريته مريض بس، يا ريته مريض. يلا خالو، رح يتعبى الباص، لازم نمشي. هوياتكم شباب. خير في شيء؟ مو شغلك، هات هويتك. أنا وين شايفك ولا؟ وليش هي ولا؟ والله جاوب بلا علاقة وحكي فاضي. لا مو عاجبك. عاجبني. هيك ها، هاتوا هوياتكم. هويتك خال. وانت ليش عم تبكي ولا؟ متوفي ابوه. ايه روق، كلنا على هالطريق. اطلعوا على الباص اشوف. لإمتى بده يضل الوضع هيك؟ يعني خلاص مكتوب علي إني ضل حاسس بالذل كل عمري. دخيلك يا الله، أنا ما بدي أحسن كفي والله، دراسة وفقر ما بيمشي الحال. لازم تحسن الأمور، لازم. عيب الشوم على هالزمان. هلق أبو العز صار حرامي وبالسجن، والعالم متشخر جنبه ومو قدران يعمل شيء. تفو على هالزمان، تفو. يعني من حقها أبقى في أبو عامر. عمر أنا تعبت. عم خليل الحق أبقى في أبو عامر. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضلوا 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 تفضلوا. يا أمي، أما صدق إنه مو حامل. أما صدق إنه مو حامل. دقيق، قولي لي إنه ما صحيح الحكي. قولي لي إنه ما صحيح الحكي.